فيديو كليب جديد هتشوفوه قريب لهند البحرينية اللي ابتدت تعلن عنه بفيديوهات وصور على الأكاونت بتاعتها. الكليب هو لأغنية الليلة غير، وفيه رح نشوف موهبة جديدة عند هند كشفت عنها من فترة، لكن حبت إنها تثبتها في هالكليب اللي كان كله باللون الأبيض والأسود. هالتحضيرات اللي بدأت فيها هند من فترة هي لأغنيتها الجديدة الليلة غير، وشكلها بهالليلة رح تعيش قصة حب مع ملك جمال لبنان 2016 فريد مطر. التصوير تم في دبي، وبما أنه الفكرة بتحكي عن الحب فشفناهم بمشاهد على شط البحر وباليخت، وهالشي خلاها تختار جامبسوت فلورل مع هات، وباللوك الثاني لبست فستان من الورد. وهند بهالكليب ما استغنت عن طوني صوايا وهلا عجم ليرفقوها طوال أيام التصوير، لكنها ما غيرت الكثير من شكلها، فبتظهر بأكثر من لوك بالشعر المفرود مع ويفي خفيف من الأسفل وميك اب ناعم وبسيط. ولأنها بتحب دائما الجرأة قررت أنها تعمل شيء جديد بهالكليب وهو الرقص. لهالسبب عملت تدريبات مكثفة قبل التصوير وكانت بتشارك فيها جمهورها، والمشهد الرقص اختارت فستان أسود مع شراشيب من المجموعة الأخيرة لجسميكو. وأيضاً رح تلبس الفستان الأبيض من جسميكو لما تتوج قصة هالحب بالزواج في الكليب، لكن هالشي رح نتأكد منه لما نشوفه. ما نعرفش إذا قصة الحب دي هتنتهي نهاية سعيدة بالجواز ولا لأ، بس عمتاً الكليب هينزل قريب ووقتها هنعرف كل حاجة. بالإضافة لهالكليب هند نشاطاتها مكملة أكثر في حفلات الأعراس اللي بتنشر تفاصيلها كلها على إنستغرام.